الانجليزي ما عرفت له هناك، فقالوا اثنين مشوا لوتري، فالله يكرمكم داير ليه سبورت جزمه، مشوا لبتاع المحل، واحد قاس الفرد اليمين لقاه قدره، قال لبتاع المحل وير از هار سيستر، وخدها هنا وخدها هنا الفرده دي. يعني اتحرج كده، قال لبتاع المحل سوري هيز مضى، مضى دي يعني امي ما كتب ما قرا ما. هي بتقول لي شنو؟ سبحان الله كبرنا. طيب انا ماشي ناس شهد، عندك اي احتراض؟ ليه تمشي ناس شهد؟ يا ولي بيتك مبشتر وعدتك مجدة وهنا يا اخي تمشي لشهد ليه؟ افتكر انت عارف انا ماشي اراجع الميك اب بتاعي، وافتكر اراجع الخصل دي، يا ربي سامحني في رمضان، اول حاجه واحترم لحد هنا، وافتكر معك كلام ده واضح. لا لا ما بتمشي، يعني بتمشي كيف يعني تمشي؟ شنو؟ ما بتمشي، تمشي ليه؟ كيف ما امشي؟ لا تقنعيني. قناعتي بتسمح، قناعتي بتسمح اني اقعد معك واتكلم معك، قناعتي كده. يعني قناعاتك هي اللي بتسمح لك تمشي في وقت زي ده، بيتك مبشتن عدتك مشتت تمشي ناس شهد؟ قناعتي بتسمح، ده الكلام اللي قلت لك، وفكر الكلام ده ما هرجع منه وانا حامشي. كويس ما في مشكله. طيب بالنسبه للاكل ده هتعمله ولا ما هتعمل؟ جاهز، تضرب تيك اواي زي ما زيك وما زي اي راجل في البلد دي بيجيب اكل محمد. يا اخوانا انا مالي ثلاجه مليانه جداد مليانه لحم مليانه سمك اضرب تيك اواي؟ انت عايزني انا اطبخ؟ اي ما بتطبخي ليه؟ قناعتي بتسمح لي، قناعتي بتقدر بتسمح لي، ما بتسمح لك قناعاتك نهائي. طيب يا اخي واللبس ده غير يا اخي، اللبس ده البس لك توب يا اخي. ده ستايل يا متخلف، ده ستايل. او ماي جاد او ماي جاد او ماي جاد، هو از ذس؟ يو نو مي؟ ده ستايل. لا يعني ما هتلبس احسن من كده نهائي. ليه؟ قناعتي. طيب انا اقول لك كلام، وريني. انت طلقانه. ليه حماده؟ قناعاتي. طيب يا جماعه حبوبات دي المشت محو الأمية. الأستاذ شابك دخل خدر طوال الدنق الراس، خرج خدر ترفع راس، ودخل خدر تدنق الراس طوال، خرج خدر ترفع راسه. جات راجعة ولدها قال لها يوم الليلة ادوكوا شنو؟ قالت له خدر خلانا نقرا داخل ومارك فوق. يا اخوانا والله العظيم في بنات هسه مش البودره دي بسوالنا بالاسفنج ده. ايوه الوجه ذاته بقى بيتحمل الاسفنج الا بفرشه الجير دي كده. يعني واحد عفص له واحده في المواصلات عامله لها 130 كريم. 130 كريم، اقل كريم فيه ربع كيلو. عفصها هاجت لك فيه، ما دعينه قدامكم ما بتشوفوا ده شنو الثقيل ده شنو البايغ ده، هايم فيها كده مسافه. قال لا اول حاجه انا داير اقول لك كلام، انا يدي على مره ما برفعها، لكن غسل وشك ده وتعالي نتلاقى راجل لراجل. قالوا ابوه والله يشفيكم ويعافيكم، جاوا السكري ودى الدكتور في عبره قالوا يقطعوا كراعه من الركبه. قام قال يا اخوان الدكتور ده عمومي، انا ودي الاخصائيين في الخرطوم القروش فيه. جابوا الاخصائي قال لي لا اقطعها من عظم الشيطان من هنا. قال يا اخوان وقت قروش الذهب دي فيه اوديه الاردن. ودى الاردن قالوا لي اقطع الاصبع الكبير بس. قعد يضحك يتدردق بالواطه. ابوه قال لي بضحكك شنو؟ قال له والله خايف اوديك امريكا يقولوا ضفروا له. يقول لي حنكوشه. بعدين امه مرض يعني ليه؟ لانها ما بتخدم ومهنه يعني على الطوال تلقاها بالمنديل تسوي كده ديك وبتوزن حواجبين وما بعرف، عندها خصله بتمرق بالجنب اليمين والله ما قصدك ان شاء الله. لا يعني قصدي حنكوشه يعني. هي حنكوشه. فامه ما بتريدها، النسوان دائما يا اخواننا ام الولد بتتمنى البت الخدومه اللي بتغسل العده وبتعمل الطبيخ وبتجي تريحها وتخاف عليها وتمسح لها كرعينها وتسرح لها شعرها. دي مرة الولد اللي بيرضوا عليها، لكن مرة الولد تجيك بخصلة وبهناي. عزموهم فطور في رمضان، جوهم 7 وتلت، لقوا المويات واي شيء قاعد. عينت لامه كده قالت لها يا خالته ما عايزين حاجه اعملها لكم؟ قالت لها الزنيلين. تعمل شنو؟ اي شيء جايز. شيء في البيت ما شاء الله. طبعا يا اخواننا الرجل والمراه بعد يفوتوا سن ال60 الكلام ده ما بتقول له حبيبي، بتقول له مثلا حيب القسا. انا ما اعرف جاب القسا مع الحب شنو، لكن بتمشي الكلمه. ديلهم 2 في عمرهم ده جابوا لهم فرصه واحده بتاعت حج، فرصه واحده يا يقوم الراجل المراه. المراه ذكيه جدا، ما حقول ربع طابيه، لكن ذكيه جدا. مسكت لك انت يا شيله الثقيله، انت يا بشنب، انت زيك منو، مسكت لك الراجل ده كلام تلج ثقيل. قال لي علي الطلاق تقوم انت. قامت الحج وجات راجعه، شهرين ما سمع منها كلمه سمحه. قال لي انت تعالي هنا لك شهرين جايه من الحج،
وين شايل الثقيله وين السمح؟ قال لي هي انا حجيت تاني ما بكذب. اللغه العربي قال لي هوي. اتلفت طبعا هوي دي لغه عالميه. قال لي اتذكرتني؟ قلت له لا. قال لي عرفتني؟ قلت له لا والله. قال لي كده تذكرني؟ قلت له انا ما عرفتك اتذكرك كيف؟ قلت له انت عارف ذكرتني ربع طابيه؟ لا. قالت لها واحده قالت لها عرفتيني؟ قالت لها ما عرفتك. قالت لها تذكريني؟ قالت لها هو انا ما عرفتك اتذكرك كيف؟ قالت لها السنه اللي فاتت جينا في طياره الحج. قالت لها جينا سايقيننا الطياره دي فيها 300 عارفك كيف انا. فقلت له والله انا ما عرفتك. قال لي يا اخي انا السنه اللي فاتت فزت معاك بتلفزيون وانا والله الاسبوع اللي فات ما بتذكر، لكن قلت ما دام هو موضوع التلفزيون ده انا ماشيه. قلت له يا سلام يا اخي انت ما فزت معاي بالتلفزيون؟ قال لي ده ما موضوعنا. قلت له موضوعنا شنو؟ قال لي التلفزيون ده بقى يشخشخ يا. لقيت في شمال بحري كده شغالين ولقيت ناس بيبيعوا لبن بالبكاسي ما شاء الله صحتهم كده وسديريات ونايم. فقلت صوره زي دي اجمل انك تنقلها للعالم، حتى السودانيين البر يشوفوا الناس هنا بصحه وبعافيه. فتكيفت منهم اديتهم سؤال اجابته صعبه، انا متاكد صعب لكن بخيارات بتحلى. فقلت لهم الخيارات 1920 1921 1922. طبعا نقل انت بتنقر واحد فيهم بيطلع صح، فواحد طلع صح قلت لهم اجابته صحيحه فاز معانا ببوتجاز. صفقوا لي كرر. اديت البوتجاز قفلنا العربيه دايرين نركب اتلفت لقيته واقف. يا زول مالك؟ قال لي العنبوبه ويني؟ قلت له زول احنا جايين نكون عقد لكم مساكم الله بالخير وسعداء في اطلاله جديده عبر قناه الابداع والجمال قناه النيل الازرق. معاي ضيفه عزيزه علينا. هي قدمت العديد من البرامج، مذيعه من الطراز الفريد، شغل طريقه بقوه وثبات. شهاده المهندس مرحبا بك. شكرا جزيلا والله. تحيه لمحمد موسى. والله انا اول مره القى لي ضيف يحيي يقول لا العظيم ده ضيف شنو ده؟ طيب أنا برضو سعيدة بوجودي معك محمد موسى اليوم في هذا اللقاء، ومبسوطة وسعيدة بأنك أنت تستضيفني، واحد من المذيعين المقتدرين والمخضرمين جدا واللي عندهم تاريخ وباع طويل جدا في الإعلام. سعيدة بوجودي معك والله. الله ربنا يديك الصحة والعافية ويخليك لنا يا رب العالمين. ما قادرة غير إني أنا أضحك، حق نرجع لأدوارنا الحقيقية. طيب طبعا الجديد بيكون نكات. نحن انتهينا من برنامج قلب واحد قبل رمضان ب 15 يوم وخلصناه، وبعد ذاك النكات طبعا يعني انا يا اخواننا في ناس بيتهموني اتهام بيقولوا بحصر على النسوان كثير، وطبعا انا ما كنت بعرف حاجه الا بعد عرستها. زمان لما كنت عزابي نكاتي كلها رباطات وشوايق وجعلين، لكن لما عرست لقيت ده عالم ثاني، يعني حياه عجيبة. يعني تخيلوا معايا يا اخواننا المرأة السودانية ما بتشكل راجلها الا يموت. والله يعني مستحيل مرتك تقول لك انت سيد الناس وانت وجيه وانت لبيس وانت صريف. هن ذات عندهم فهم منها انه يعني بيخجلا، ومنها ما تكبر راسك. ما في نوع ما بيستوعب تقول لي انت وجيه هنا يقوم الشنط لي هنا يجيب في الزلط يقعد يشاغل ويجيب لك افواه. ففي نوع ما بيستوعبها كويس. فقالوا ده واحد المرة ماتت مارقين بالجنازة، جنازة مارقينها هي ترتاح. الليلة يا توب غتان البرد جانا، الليلة يا شبعنا وروانا الجوع جانا، الليلة يا ضرضحان الحر جانا، يا اللي بتغدينا وتعشينا تلقانا نايمين تغطينا، يا الجبل اللي ما بينطلعوا يا اللي بتاكل الضلع تلقى لما ما تاكل في الفول ده. لكن الليلة يوم الشكر اي شيء بيمرق. واحد النوع القلب رهيب ده قال يا اخوانا والله المرة دي قربت تموت ورا راجلها، جنبه واحد شفت قال لا زول تموت شنو؟ تعال معايا ناس بثبت لك، داري يسمع الكلام. جا جنبها هي بترتاح قال يا اخوانا المرة دي ما صغيرة والله الواحد يعرفها ساكنة وين يخليها تكمل العدة يتقدم لها، الكلام ده خلطانة وهي في الردح هناك. الليلة وب عليها خليتنا في الصحابة مربع 6 منزل 166 مات. بعد 3 يوم جات مرة ب3 شفع داخله. ديل منو؟ قالت لهم ديل اولاد المرحوم. المرة قالت لا مستحيل طبعا مستحيل، وانا متألمة ما تحاولي تألميني مرتين. والله 30 سنة عمره ما كذب علي.
مين عرسني؟ البيت الشغل الجامع. دي قالت لا انا الجامع. راجل بصلي وين؟ كمان رمضان ده فيه تراويح والله يرقد كده لمن يشرب اللابري. والعشرة الاواخر في التهجد يجي 5 صباحا. في السينما بالميكروفون الداخلي والله دي حكى لي زول جد. المذيع قال يا اخواننا في مرة برا عامله مشكله شكله ليه رب السماء. الراجل قاعد جوا في السينما معاه بيت، فيا اخواننا تفاديا للمشاكل يطلع بالباب الورا. قال لك دقيقتين السينما ما لقوا فيها ولا زول. برضه له اول تقول له وين حكاك نمشي نحضر السينما سوا. ها؟ تقول له وين حكاك نمشي نحضر السينما سوا. ده منو؟ راجلة. انا قايل قلت ليه حكاك نحضر السينما. والله قالوا ده واحد يعني ربنا اراد انه عرس لي بنت مرطبه. وذاته لما قالت لي تتزوجني قال لها يا اخي اهلك ما بوافقوا كده. قالت لي لا بوافقوا. طبعا هلا نوع المثقف النوع لو انت مقتنعه ما في مشكله يعني بغض النظر عن عنده شنو وتفاصيله وقروشه وحاجات. عرسه وفي حياته بيعرف عيدين بس، عيد رمضان وعيد الضحيه، ثاني ما في حاجه اسمها عيد. وطبعا الخرطوم عياده كثيره يا اخوان، عيد اللوم، عيد الحب، عيد رمضان، عيد الضحيه، عيد الاب، عيد شنو، عيد شنو، 700 عيد موجودات. فقاموا ساقوا معاهم برج الفاتح راس السنه، قاعد في امان الله. الساعه 12 الكهرباء طفت مع سنه جديده. الواطه كلها ظلمت، هي قامت دنقرت فيه قالت لي هابي نيو ييرز. قال لا والله ما اعرف لكن شكلها قطعه عامه. المصيبه بقت في السودان وين؟ يجي زول رابط لي اما موبايلات تطش سايق لي عربيه لاند كروزر ولا عربيه سمحه، يجي يجيب قدامك ويقول لك القروش ما كل شيء. يفترض الانسان يكون وجدانه صاحي، يفترض عليك النبي بس خلاص غنيت انت بصناقير نحن القروش ما كل شيء. والله القروش ده اي شيء، قعدتنا هنا دي بقروش. هسه بيت البقى لما يجي زول بعربيه سمحه ومليان قروش عمته كبيره، الشاب على الماسك اللباريك يغسل للناس يفك الابريق يرفع الفاتحه. لما يجي زول منشنش والله يشيل معاه زول ولا من الناس البكا، بس يحس بيه وقف يشوفه فوق السوائل يقول لا زول الفاتحه، يجيبوا له مويه يجيبوا له شاي. عروس عرسوها الحفله انتهت الجرتق حجزوا لهم شقه في بحري. العريس وصل تلفونه ضرب، اصحابه جايين من مدني يتعشيتوا قال لي قال لهم عليه الطلاق تتعشوا. قولت عليه الطلاق المرأة عيونه جنقد هنا في جبهتها. راجل بيحلف بالطلاق يوم عرسه ده اكيد انسان ما بحس ولا بشعر، ده انسان خاوي، انسان جواه فاضي. كلام الجامعه ذاك. وريته كان عليه دي قال لهم تجوا تقاطعوا على المؤسسه مع المزاد دار يجيبون الشقه. قال لا انا نازل، النازل جايين يتعشوا. مشى جاب لك كيلو ضام بنضوره تبش رغيف، قال لا ظبط الحله. عروس كراسي حفلتها مع رفعوين تاري دخل المطبخ. الله. دخلت تحيش في البصل الدموع ديل 10 ما من البصل من الراجل ده. قالت تصبح الواطه بيت ابوي، وطبعا هي عروس جديده بتبكي الكحل ده بينزل لقم ما بيزيدوا لها الكحل يوم العرس عشان العيون اسهرا. طبعا السودانيه السمحات لانه قالوا في لبنان العروس يدخلوها الكوفير ربع ساعه بتمرق عروس، نحن بنوديها 8 صباحا نستلمها 10 بالليل، ندفع 4 مليون ونص، يجيبوا لك ماركه زي حارس المرمى ماشيه كده. يقول لك انا هبشت اي حاجه بتخرب اي شيء، شعر شادين وحواجبين جارين وش مجبص، تقول لها مبروك تقول لك الله يبارك فيك الله يبارك. والرجال بيضحكوا الرجال سامحين. والله الراجل السوداني يجيب لي شافعين بس كريشه وجلحات الفاضحه ما في سماحه. البنت زعلت قالت تصبح الواطه بيت ابوي، خلى الضيوف بعد مرق وجا خاش القاز زعلانه. خدت لها 10 مليون. قالت لي دي شنو؟ قال لها خليها معك. قالت لي ليه يعني حق الشنو؟ قال لها والله يكون واضح معك اصحابي ده شارطوني قالوا لي مرتك كانت طبخت يوم عرسها بنديك 10 مليون وانت طبختي وهنا ادوني ال 10 مليون انا ما دايره شيليها. قالت لي انا ما عملت الا الواجب. كتر خيركم وجزاكم الله خير. يعني ده الشخص اللي بيقدر يحدث فرق ويرسم ابتسامه. زول واحد قاعد يمكن في الاف الاشخاص بيضحكوا بيبتسموا بسبب هذا الانسان اللي كان معي في زول في ساحه النيل الازرق. انتظرونا غدا مع الزميل محمد عثمان ونختم مع فنان الشعب الجميل